لك هذا المقطع يلعب بالاعصاب. انا اشوف الامر طبيعي، رابطين دبتين من قزاز وخالين واحدة زرقاء وواحدة حمراء وخالين بالخيط ويروحن ويرجعن. وين يلعب باعصابي؟ اشوف الامور relax، اشوف الامور طبيعية. هاي انا طبيعي قدامكم. حي الطبقة الوحدة باللخ، حي فجرا، مستحيل. طبعا الهواء حرك اتجاهن، قام من وحده تروح على اللخ، حي فجرا. اذا طقن وحده باللخ راح ينكسرن، هسه راح يفجرن فجرا، مستحيل راح ينكسرن هسه هالمرة، مستحيل هسه. الا شوية، الا شوية سنتيم.